العروة الوثقى. قال الله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. قال الله تعالى: فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. التوكل على الله هو شطر الدين، والاستعانة بالله تعالى هي ثمرة التوكل. ولهذا فإن من توكل على غير الله لا يخلو من 3 أقسام: أولا، أن يتوكل توكل اعتماد وتعبد، فهذا شرك أكبر. ثانيا، أن يتوكل توكل على غير الله بشيء من الاعتماد لكن فيه إيمان بأنه سبب. ثالثا، أن يتوكل على شخص على أنه نائب عنه، كتوكل الإنسان على الوكيل في بيع وشراء، فهذا جائز ولا ينافي التوكل على الله.